السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، معكم وليد PH, spécialiste dans les démarches Campus France. Dans cette vidéo إن شاء الله راح نمد لكم جدول توقيت اللي فيه راح يسرحوا les rendez-vous de TCF، معناته وقتاش راح يسرحوا les rendez-vous pour pouvoir passer l'examen de TCF. تبع معايا حتى اخر فيديو ان شاء الله باش تستفاد من هذه المعلومة. يا سكان المملكة، بلاء هام، الغايب يعلم الحاضر، واللي ما سمعش يخبر اللي سمع. السلام عليكم خاوتي، أزول فلاون، j'espère que vous allez bien. Comme je vous ai dit au début de la vidéo, notre sujet aujourd'hui, ça sera pour le calendrier de la passation de l'examen de TCF. تلقيت العديد من الرسائل فيما يخص هذا السؤال اللي هو وقتاش راح يسرحوا المواعيد TCF ولا وقتاش راح يبداو les rendez-vous de TCF، لانه الكثير منهم يسيو يشدوا المواعيد de CATIC بصح ما يقدروش. علاش؟ لانه Campus France مغلوق وال site تقدر تسجل فيه TCF وكاعتك، بصح pour pouvoir prendre un rendez-vous, même si que تلقاها en bleu، بصح c'est des cases دايرينهم برك كيما هاك. Donc Campus France est fermé, donc les prochains rendez-vous ان شاء الله راح يبداو à partir du 1er septembre. En fait, à partir de 31 août, إن شاء الله، راح يوليو يخدموا au niveau de Campus France. Mais pour la délibération des rendez-vous du TCF, donc à partir du 1er septembre, إن شاء الله، راح يسرحوا مواعيد التسجيل في TCF إن شاء الله. اما فيما يخص اصناف ال TCF، كما قلت لكم كاين TCF TP, SO, DAP, DELF et DALF. Donc pour vous dire, chaque examen عنده موعد محدد باه يبدا فيه. Donc كما قلت لكم، ce qui concerne le TCF TP et le TCF SO راح يبداو à partir du 1 سبتمبر ان شاء الله 2021 ان شاء الله. Donc الناس اللي مازال ما شدوش ال rendez-vous، ولا الناس اللي راهم حابين يشدوا ال rendez-vous، ولا الناس اللي راهم حابين يعاودوا يفوتوا ال test تاعهم، donc عندكم الوقت. هنا عندك في le mois d'août هذايا، prépare-toi très très bien. Donc يلحق ال 1 سبتمبر ان شاء الله تقدر تسجل فيه ولا تقدر تشد ال rendez-vous pour pouvoir passer l'examen تاعك. الفيديو القادم ان شاء الله راح نمد لكم طريقه باه الواحد يبريباري روحه، ولا باه الواحد ينمي القدرات تاعو في اللغة الفرنسية او اي لغة كانت، ولا باه الواحد كيفاه يقدر يطور المستوى تاعو في اللغة الفرنسية او اي لغة كانت. قال نقول لكم خوتي اي لغة كانت. Donc la prochaine vidéo, إن شاء الله, ça sera sur ce sujet-là, entre parenthèses. أما ce qui concerne le TCF DAP et le TCF DELF et DALF, راح ندير لكم فيديو عليه قادما إن شاء الله. Je voudrais bien séparer entre les vidéos pour pouvoir expliquer pour chaque test et puis pour chaque TCF شكون هما الطلبة اللي راح يفوتوا par exemple le TCF TP، ولا شكون هما الطلبة اللي راح يفوتوا le TCF SO، malgré que درت لكم فيديوهات déjà عليهم وحكيت لكم ألف خطر عليهم. Mais c'est pas grave, il n'y a pas de souci. Je vais vous rappeler, إن شاء الله, je vais vous faire une récapitulation, ou bien راح نزيد نفهمكم très très bien. Peut-être qu'il y en a certains qui n'ont pas vu les vidéos que j'ai déjà fait. En tous les cas, comme je vous ai dit déjà, جميع الفيديوهات اللي راكم تسحقوهم ولا جميع المراحل اللي تحبوا تشوفوهم ce qui concerne les démarches Campus France، ادخل برك القناة تاعي، احبط برك تحت الفيديوهات السابقين اللي درتهم، راح تلقى كل شيء تماتيك مفسر وبالتدقيق وبالتفصيل. Donc خاوتي، كيما قلت لكم، حكيت لكم وقتاه راح يبداو les rendez-vous des TCF، ولا وقتاه راح يسرحوا المواعيد des TCF باه اللي يقدر الطالب يسجل فيه ويعقب ال test تاعو le plus normal du monde. Donc ça sera pour le 1er septembre ان شاء الله. اما ce qui concerne la passation de l'examen TCF DAP، راح ندير لكم فيديو عليه ونفسر لكم بالتدقيق، parce que كيما تعرفوا TCF DAP و TCF SO c'est pas pareil، parce que TCF SO كاين على طول العام، اما TCF DAP c'est des sessions، معناته il y a 3 sessions اللي كما تفوتش dans ces 3 sessions là tu pourras pas postuler pour les démarches Campus France. Donc الفيديو القادم ان شاء الله راح يكون كما قلت لكم اولا على كيفية التحضير لل TCF، ولا كيفية تنمية القدرات تاعك في اللغة الفرنسية، ولا كيفية تطوير مستواك في اللغة الفرنسية. ما تنساوش خوتي، ما ترقدوش، انا حذرتكم، parce que راح يلحق وقت فيه تلقى باه تشد ال rendez-vous الا لمن استطاع اليه سبيلا. Donc اللي هو يحب يدير les démarches تاعو ويسلك راسو يبقى من دوك je préparer روحو من دوك، يهيئ روحو من دوك باه كي يلحق الوقت يلقى روحو واجد. لكن عندكم اي سؤال ولا اي استفسار حطوه برك في ال commentaire، je vous répondre le plus tôt possible ان شاء الله. وما بقى لي نقول لكم خاو على خير وتهلاو في رواحتكم. À la prochaine fois ان شاء الله. ثاني.